قالوا عنك، قالوا عني معدل، قالوا خوش انسان، اخلاق وطيبة وايمان، ما يترك لحظة القرآن، يناقش باسلوب وبرهان، وما يعرف زور وبهتان. لكن صرخي صرخ وما اترك صرخيتي، صرخ ومجنون بصرخيتي، ولو يقبل مولاي الغالي اكتب لقبي صرخ ومنقوش بجنسيتي، صرخ وما اترك صرخيتي. يا المغرورين بمنهجكم، بيوم المبعث خل نسألكم، المن تتبع، المن ترجع؟ للبايع دينه بدنياه، للما يعرف حق الله، يفتي وما يدري بفتواه، يفتي بسكته، يحكي بسكته، ينام بسكته ويصحى بسكته، ومل من كل شي، من الناس ومن الدين ومن صرخات المظلومين ومن آهات المحرومين ومن دمعات الجوعانين، لكن ما مل من اثنين، من النوم ومن السكتة، مدهوشين ويتأسفون ومتوهمين وما يدرون، الصرخ بدمنا، الصرخ أبونا وطيبة أمنا، من عده هواي تعلمنا، نحب الدين ونهج حسين، وما نستوحش لو قلوا ويانا الماشين، وما نبخل لو حقنا يريد نضحين، ما نتنازل وما نتخاذل، ولا ما نساوم لا ما نبيع، اش ما زاد الهم والترويع، نبقى نوالي لربنا العالي، ونبقى نوالي للمرسل والنهجة ودينه، ونبقى نصيح ونلهج دوم كل لحظة وكل ساعة ويوم، صرخينا الأعلى صرخينا. المن تتبع، المن ترجع؟ للراد يقسم موطنه، للي يذبح بالشيعة وسنه، للي يخدم نهج المحتل، للحامي وبالبوق الأول. المن ترجع، المن تتبع؟ للعدة الظالم مظلوم والزان مفضل ومدلل، للي يسجد للأمريكان ويبايع حتى الشيطان، لجل المنصب وللسلطان. المن نرجع، المن نتبع؟ لحسين ونهجه وقرآنه، للصرخ وعلمه وبرهانه. ولو نتبع نهج الدجال، نهج اللي يسكت لجل المال، كاف القيل كاف القال، نعرف المن نتبع احنا، ونعرف المن تتبعون، احنا نميز حق الباري وانتوا للحق ما تميزون. العقل اللي عندكم جمدتوه وصرتوا بلا عقل تمشون، الفاقد عقله معذور ادري، وانتم ما ظن تنعذرون، لا تسألونه ولا نسألكم، لكن بالإيمان نقولكم صرخيين احنا ونعمين، ومنهجنا وقدوتنا حسين، ومرجعنا وصرخينا الأعلم. المن تتبع لا تسألون، تعرفون وزين تعرفون، صرخية ونتبع للأعلم، متمسكين نبايع بالدم، ما نتنازل لا نتخلى ولا نقبل فد يوم الذلة، نهج الصرخي ونهج حسين توأم بالمبدأ والدين، درب وبيها على الحق ماشين، أحياء وهم لو ميتين، ما نتنازل وما نتخلى، نقسم بالرحمن ورسله، صوت حسين وصوت الصرخي احنا نسمعه واحنا نرفعه بالدم والروح وبالدمعه، ونجدد لحسين البيعه، مرفوضه وهيهات الذله، مرفوضه وهيهات الذله.